okay يا شباب، السلام عليكم، كيفكم شباب بنات؟ تكونوا بألف خير يا رب. رجعنا لكم فيديو جديد معنا اسمه مصطفى على قناة دبل باور. okay يا شباب، اليوم الفيديو الجزء الثاني من حرب البياض، وراح يكون تحشيش اسطوري. لك شو تحشيش شباب شباب؟ نص نص. والله انا متحمس شباب، انت مو متحمس؟ يلا let's go. انا اول. let's go، انا اول. انا مو عارفه انا وين، شو اسمه. يلا معلش، كف كف. let's go. هوب، يلا يا ال noob. يلا يلا. انا متحمس. يلا خلصنا. قل. انا هالمرة ازرق. انت ورع ورع. لك ليش هيك انا بقى عندي اشارة go؟ فتح عندك مو؟ اه. صرت انت احمر المرة، تغيرت انت. تبدلنا. تعال نصنع بلوكات للنص، بس هالمرة مو ورعنا. ودي. فهم علي شو قصدي انا. لك ليش هيك قلشت اللعبة؟ خليني ابني طريق. نزل الطريق وكل شيء. حاليا ما رح نتقاتل، مو هيك مصطفى؟ نحن طريق يعني مشان ما يموت حدا منا، ما نكون مسوين طريق يعني يا مصطفى شباب. انا وصلت. يعني هون يا شباب ما بتكسر يلا شي. مصطفى عم استناك. غير يعني مصطفى زبط زبط عندك. زبطت. طب جا انا راح اروح اجمع حديد مشان شو اسمه كم شغلة. حلو، انا صارت اجمع diamond. شباب والله ما حاسس حالي بحرب البيض، عم نتعاون انا ومصطفى. شو يعرفني؟ okay ما يلا. شباب اذا لاحظتوا المقطع ممل، بس شو بدنا نسوي؟ منا نفوت يا شباب. okay جبت دروع حديد، حلو حلو. okay. انا ليش جبت؟ طيب ليش انا جبت دروع حديد اذا ما راح اتقاتل مع حدا؟ والله. يلا يا مصطفى. أجيب اي. طيب انت انت عم اعمل وانا عم اعمل، شو رايك؟ يعني انت يلا روح انت لحداك عندك عشان نجمع ما نتقاتل. يلا شو هذا مقطع؟ اه صح صح صح، عنا بتفعل، نسيت. يلا نروح. يلا رو رو على جزيرتك انت، كيف بيتفعل؟ هلا بكون مجمع مليح. يا رب diamond. اوه عندي تفعل. ما قلتلك ولك انا حلو 11 انا عندي. حلو حلو. انا صار عندي 28. انت لانك متجمع من قبلي. حلو. معلش. طيب هون في obsidian يا ترى انت عندك obsidian؟ عندي انا. احنا ليش ما شباب نحن عم نحارب ولا عم نصنع؟ لا انا صنعت 2. لك قصدي obsidian مو درع هذا. بعرف بعرف. خلص اشتغل اشتغل. okay شوف شو عنده هذا الصبي. تعال ورع شباب. لا شباب ان شاء الله في المستقبل ما بنلعب يعني مع بعض، نسوي حسابات ان شاء الله. عم نحاول يعني، انا والله حاولت يا ليث اني اسوي حساب وطلعوني بسبب والله الايميل. والله يا شباب قصة. مشكلة. شباب ماينكرافت كلها بمصاري يعني من النهاية. هلا ما بنعرف، بجوز يكون ببلاش، نحن مو مجربين يا ليث. لا يا اخي اذا تنزيله بمصاري، مودات ومابات بمصاري يا حبيبي. هو بس الحساب راح اجرب انا اسوي حساب واشوف شو بصير. جرب والله اذا بصير. مصطفى بدق لي، مصطفى بدق لي لك nice لك عاش. انا كنت افكر في شيء لك، شوفي لك تنزل ال map، مو هيك مصطفى؟ هي هي حلو. طيب ما في شيء غير دروع ال diamond والحبشكلات. انا بعد ما عندي دروع. انت عندك؟ عندي حديد بس. اسمع طيب شو رأيك نغلف البيضات وهيك مشان نسوي حماس هالمرة؟ اكيد يعني رح كمان رح اقول لك انا شو عملت؟ ما حلو، رح الفله level 2. حلو. ما عملك؟ ايه صار level 2. والله سريع صار احسن. رو رو اذا معك diamond كتير رو سوي ب 15. يلا. 15 diamond. اعطاني خوذة، شو القصة؟ What؟ معقول كل ما بتطور بيعطيك شغلة؟ آه مستحيل ازاي؟ صار معي 11، عم استنى بس. شباب هاي شو اسمه؟ يلا يلا يا اخي. انا وليث. اوف والله stack حديد عندي. ليث والله هون stack الحديد بينجاب ثانية، نحن بنضل في ال survival بنضل شي 1000 مرة لحتى نجيبه. اي والله يا شباب، طبعا راح نسوي لكم سلسلة بالتحديث الجديد. ان شاء الله. حدثنا اللعبة، صار فيها دروع جديدة. والله حلوة الدروع الجديدة صراحة. Wow. هي نفس الدروع، هي نفس قوة ال diamond، بس الفرق انه خليني نسوي اكثر. رح اسوي شو اسمه الحديد level 3 اشتريته. What؟ خالص تطور انا عندي. انا طورته مرتين، طلع لي مرتين. هو بس ما تطور ورع. طور الحديد ال diamond وما تطور هذاك. خلنا اطور. اوف استوى بدي اطوره لل max. شو هو؟ تبع ال diamond. بس يمكن اذا كنت حامل في ايدك، شوف اذا ما كنت حامل شيء بتروح تطويرها. انا هيك لاحظت، لازم تكون حامل شيء وبعدين تطور. انت كمان هيك صار عندك؟ علقت، حطيت تنتين. هلا بدي اجرب. عمو ها مثل ما قلت لك. خلص تمام. دير بالك. صار level 3 يا طيب. Max. 3 max. حلو، بدأ 30 هو مو؟ 30 ايه. والله شباب نحن عم نتعاون ولا عم نلعب؟ 16. يلا يا شباب بدي. تعال اعطيك 14. تعال عندي. هلا يسعد الله، هلا بيغدرني ليش بيقول لي انت بجزيرتك بدي غدرك. يلا يلا في diamond هون بس ما جبته. حلو 36 صار معي. كافو كون جمعوا جيب هدوك. او خلي لك المعمل الثاني عشان انه اذا بدي اسمه الصابع في اللي شو اسمه. طيب okay. في المعمل شوف تبع النص. Okay تعال وينك؟ روح في النص في diamond هنيك. لك شو اسمه في المعامل. يلا دقيقة بس، صاروا 24، ماني مستاهل 26. حلو راح 27. Okay 28. يلا يلا 28. Okay 29. بدي اشوف انا تركت المعامل. اخر وحدة، اخر وحدة يا اخي. بدي اشوف. ادعس. بدي اشوف قديش صاروا. اوه لا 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 لا. حلو. اسمع الاشياء اللي ما بدك اياها زتها. حزت زبالتي انا هون. دروعتي القديمة. شباب إذا شايفين 7. يلا يلا يا شباب. شو بك مصطفى؟ احكي. لا إذا شايفين نحن قاعدين بنجمع، نحن بنجمع هيك مشان نهجم مع بعض. والله عندي 56 وما عم مصرفن. شو هنا؟ Diamond. لك عاش، تعال اعطيني شوي. انا بدي قاعد اشتري شو اسمه، obsidian. لك الحبة الوحدة ال obsidian 5 diamond. لك انت ما معك دروع؟ انا ما راح اهجم. 11 obsidian. Obsidian. 11 سويت كل حبة 5 diamond. راح كل كل ال diamond اللي عندي. بس دير بالك اذا كبست على البيضة بتنفجر. تتذكر ذاك اليوم؟ ذاك الجزء. انا ما كنت كسر. حلو. يلا نبلش. والله غلفت انا كلها اسمه obsidian، ضلت وحدة كلها مغلفة. خلني احطها من هنا. يعني انا دلوقتي كامل. حلو. قديش diamond؟ احا بكون من وحدة diamond صرت 34 diamond. شو القصة؟ كافو. وعمل level 3 يا معلم. سيف diamond اطلع ظبط الكاس بدي غلفها شو اسمه. غلفها. فينا نطورها اكتر؟ لا لا لا، هاي level 2 شبك. صح، بيرجعونا نطور الحديد. لا ما نطور الحديد. ها نجيب شو؟ وينه وينه وينه؟ نجيب 5. Oh my God، انا بس بدي اجيب. اسمع، شو رايك ندفع التفاح؟ التفاحة الذهبية بس تجيب منها شو اسمه 4. ليش؟ لأنه بتأثر، هاي بتعطيك 9 قلوب مدري 10 زيادة. معليش. طب يلا ماشي، 9 و10 مثل أرضى. حلو. جيب أكل مشان ما تجوع أنت، بعرفك أنت بتجوع. شباب بيعرفني تقولوا أنا بالحقيقة مو. وأنت كم مرة صار مشتري؟ اشتريت 3 والله منساه. طيب شو رأيك تعطيني واحد؟ تعال. تفاحة. أعطيك 15. إيه أنا المعمل الثاني مأخوذ، الله يرحمه. تعال تعال أعطيك 15 وأعطيني درع. درع. امسك. إذا شو كيف طالع شكلك في الدرعين؟ الله. حتى نسرق دايما. أعطيك إياه. لا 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 راح أعطيك عليك، أنا ما بوفي بوادي. ما بتوفي؟ بوفي. مصطفى قال ما بيوفي. والله ما بقدر، بس بدي أشوف. 6 عندي 6. هي obsidian، أنا رايح أسوي obsidian زيادة. يلا روح. أخذت لي شيء diamond؟ شو أخذت لك؟ أعطيتك إياها. صح. طيب. يا الورع. هلا بدي أشوف صار لي كم، يعني شي 10 ثواني، أشوف قديش أعطاني مصنع ال diamond. معي 4 diamond هلا. 4. أوه 50. أوه شباب استنى مصطفى. أنا مستنى شو بدي أشتري هلا. يا زلمة اشتريت كل المحل، ما حد بدي شيء. معلم راح أشتري obsidian، ما راح أخليك تكسرها. لا حطيتها بالغلط، اختفت. شو هي؟ والله حطيتها هون اختفت تحت الدرج، دير بالك. 36 بيعطونا. يلا يلا نجمع 40. 38 39. يلا let's go 40. اذبح شباب. هلا خلنا نجيب طورهم. هذا مغلف. طورهم. وين وين؟ هي هنا. انا غلفت كامل. كافو. وانا كمان. انت لو تشوف تغليفي انا. كيف الواحد حيموت، ما راح نخلص اليوم. او لا كسر ال block، تخلي بس يعني مشان دغري نخلص ال game. بس من برا مو هيك؟ ايه ما تكتر يعني تحط. خلص قيمهم قيمهم، بس شوف كيف مثلي. شوف انا من برا بس يعني دغري بتكسرهم بتوصل على البيضة. okay. بس انت بس تكسر واحدة بتوصل البيضة من هنا. okay يعني من اي مكان هيك بنسوي شباب، عشان ما تصير صعبة. شباب لو عم نلعب لحالنا بنمل يا شباب، صح ولا غلطانين؟ شو انت جبت draw diamond؟ لا بعد انت. اوف والله والله شيء اسطوري شباب. يا ريت يكون في مصانع في شو اسمه في ال survival. اخ ما بنلعب الكهف. هاي المصانع تبعتهم. والله يا شباب اشتلوا. تخيلوا يا شباب مصطفى انه معي مستكشف، لك شو استكشاف معنا 100 diamond. والله انا عندي 14 تفاحة. على اساس 8. نسيت شو بدي اسوي. طب يلا 20 تفاحة للواحد. okay جيب 20. لك هلا باكل 8 4. شايفين يا شباب ما كل صار اعطوك قوة. بعرف. قد ايه مدتها؟ شو اسمه كل واحدة منا 4 9. خلص 9 خلي معك. انا 10. يلا معلش كلها واحدة ما تفرق. حلو. سيف شو ضل ما اشترينا؟ بدي اشتري كل شيء. يلا شو بدنا نخلص كل شيء. شو ضل يا اخي؟ ما اشترينا كل شيء. بلوكات عندي كثير. يا معلم الموارد ما عم تخلص، موارد لا نهائية. طيب شو؟ لكن تسلى فيهم. شوف شوف، نشتري تطويرة. يا زلمة. لا شايف، مو قلت لك علقت اذا كنت فاتح ايدك حطها على شو اسمه الايد التانية رح توقع انت. ما قلت لك كيف صار عندي ال glitch؟ نفس الشيء انا. يا اخي اشتريت حديد انا، ذهب كرها. ما قلت لك لازم تكون عامل شيء في ايدك؟ حامل هلا. حلو هلا استنى اشتري. بدي اجمعها. اشتري طبيعة ال level 2 تبعت الحديد. لا لا، اشتري تبعت الثلاثة دغري، بس جمع لهم. طيب شو رايك نكسر البيضات تبعت التانيين الاصفر؟ شو هم؟ لك الاصفر مو في الوان اكثر، اخضر واصفر. انت لوين بدك تروح؟ انا بدي لا أروح. خلص ما نكسرهم، ما ناخذ هيك، احنا ضد بعض. والله شو يا ريت والله فكرت انه بتنكسر. هني ليش ما حاطين تكسير عشان ما تنكسر هاي البلوكة تبعت المصنع؟ لك يا اخي ما والله كبست هون كنت، يا الله. عصب ليس خلص، راحت ما كل أريد. فلوس. ما اريد. الله. ورعين ورعين. طيب شو رأيك ورعين ورعين. تذبح تبع التطوير وانت تذبح تبع العادي. تعال يلا ورع. هلا ليس بيغفل البيضة. لا فهمت عندي. والله انا بلعب ليس ولا شباب خشمة كبير، شباب شوفوا خشمة. زين يا اخي لا تضلوا تطلع فيي. شباب خشمة على شكل حرف، شو حرف I. شباب ما تموت ما تموت ما تموت، افهم ما تموت. يا زلمة هاي ارجع هاكر خلود. لجزيرتك، هاكر ارجع. خلود يا معلم، هاكر خلود. ارجع جزيرتك ينقلع. لا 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 لا. خلص انا ما روح روح على جزيرتك. لا تعال للنص نواجه بعضنا. لا كلها هيك تصير. وين نواجه بعضنا؟ بو كل شي مسموح. الله يعين. ورع ورع تعال. لا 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 يا طيب. لا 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 ادفع. لا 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 حبيبي حبيبي. انت بالع مو هيك بالع. تعال هيل. قول لي. والله الدرع هون مطورينه لك عم يدفشني مو هيك؟ دقيقة دقيقة خليني خلينا نكون اوادم. طيب اذا ضربتك انا ضربة في الايد، استنى بدي اجرب هالشغلة. يا ورع والله. يلا اضرب اضرب. ها عم يدفشني. شيله شيله شيله، كره كره والله. يلا ماشي، ها شلته شلته بس بس والله ما. تعال وينك؟ بس والله بتحمي، بس يعني بتطير، يعني شو اسمه اذا كنت ورا block بتموت. شو بك؟ يا معو والله. طيب اعدادات جداد فما ما اقدر. خلينا نهيل نهيل. اشترينا تفاحات على الفاضي تبعت. ايه جمال يا اخي. استنى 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 يا اخي، المشكلة النص. استنى شوي يا اخي. شو زلمي وقت بتنزل هون بتضرب بيوقع الواحد. تعال تعال شوف جزيرة، نقعد في الجزيرة أكبر والله أكبر. هلا في الغلط بنضرب القروي يلا رح روح أنا قدامك، تعال حقني. Let's go. يلا. اي والله هون أحسن، في مساحة مزبوطة. يلا مساحة أكبر. هونيك، أما هونيك في دائرة فمنوقع دغري. يلا العب. استناك ما بدك. اوعى راح اوعى، استنى شوي. هاي الحمراء إلي مو هيك؟ انا إلك صارت. استنى. لا يلا تستنى هيا. على الفاضي، على الفاضي يا زلمة. طيب صيدة صيدة لهذا اللي ما بيفهم. ما بيدك. يلا نقاتل ما غدك. يلا let's go شباب. هلا بزمتكم في حرب والله العظيم. أنا ما بعرف. شو شو ليس دمجت يا معلم؟ هذا زائد كمان مظبوط. كثير. شو طيب اذا والله اذا بنرجع الدائرة بنذبح بعض هلا اليوم دغري بثانية. ما هاي الدائرة مشكلتها بتحدد، يعني شوف مو بتضرب يمين، يعني بتضرب على لازم تكون محددة مو؟ هيك كده. هدي يا حبيبي هدي. طيب شباب الشاشة ليس كسر الشاشة. يلا استعن، نهيل نهيل. لا، مش طيب شو رأيك نكسر بيضات بعض؟ استنى طيب مشان نكون يعني ما نضل نموت ونرجع. روح انت كسر بيضته وانا بكسر بيضتك مشان تكون يعني دير نموت. okay. يلا. الذباح اخويا ابو عامر. فجرتها. ايه. يلا. مشان نكون يعني دغري هيك نموت، لانه صار طول الفيديو مو هيك؟ 22. يلا دغري نواجه. اسمع اسمع، خلنا مشان نواجه لانه صار طويل. اشلح شغلتين من الثياب الدروع. شو نشلح انا وياك؟ شو اللي متدمج كتير شيله. okay okay نشلح هذا. ايه البنطلون والهاي شو اسمه. نواجه بكاكسات خلصنا. لا لا خلص دغري. بو بو شو اسمه؟ بو كره يا تعال تعال عندي على انا الجزيرة. شلت شو اسمه. لو شو ليه؟ شو ناخذ ناخذ. الله 3 ستاكات صار عندك. انا طيب تعال شوف عندك انت متطورة. خذ خذ، انا مطورة level 3. 1 اذبح اذبح. 4 ستاكات يوم عندي اكثر. شباب والله 4 ستاكات و55. يلا على الدائرة. على الدائرة اذبح. شباب عم نفتل على بعض، عم نفتل على بعض يا. لا رح موت رح موت. انت بضل يكبس هذا، بضل يكبس الشاشة. ارجع. معلش معلش مصطفى، لا لا معلش شباب، والله مصطفى جلدني شباب. الكم للأمانة مصطفى شباب، يعني صراحة مصطفى يعني معلم مني أكثر بالماينكرافت شباب. لا صراحة مصطفى دخل الحرب شباب، أنا متعلم من صراحة صراحة أنا ماينكرافت مصطفى مصطفى game over شباب. مصطفى بس غير game over بدون game over شباب. اسطوري اسطورتي شباب، شباب. والله احب انا مصطفى، كفو عليك لك عاش، بس لو فيني اضربك. okay هذا كان الفيديو تبعنا اليوم، ما تنسون تضغطوا like share subscribe. كان معكم ليس مصطفى على قناة ديبل ديبل باور. باور. السلام عليكم.